السلام عليكم. هي الحجة بعد 7 سنين إن شاء الله تعالى رح يتم اللقاء بينه وبين أبريمان بعد 7 سنين بعد ما فقده. يا رب لك الحمد والشكر يا رب. يا رب لك الحمد والشكر يا رب.